Salam alaikum, cette vidéo نشوفوا démonstration des équations de propagation des champs électromagnétiques dans le vide. نشوفوا l'équation de propagation ديال le champ magnétique B اللي كيحقق لنا هاد l'équation و le champ électrique E. باش نديمونطريو هادوك لي دوز équations نخدموا بلي équations de Maxwell. La première équation de Maxwell اللي هي l'équation de Maxwell Faraday. علاش كتسمى دو ماكسويل فاراداي؟ حيت كيمكن لينا نديمونطريو هاد ليكواسيون ابارتيغ دو لا لوا دو فاراد. اللي ما عارفش ديمونستراسيون ديال دي زيكواسيون خليه لي في كومونتير نديمونطريو عليها. ونخدمو بليكواسيون دو ماكسويل امبير. انا نخدمو جيست لو كورون دو ديبلاسمون، ما نخدموش كورون دو كونديكسيون حيت حنا كنخدمو دون لو فيد. ونخدمو ليكواسيون دو ماكسويل غوس اللي هي دي ديفيرجونس دو او ايكال رو سيغ ايبسيلون زيرو. بما اننا في الفيد دونك هاد غو كتساوي زيرو، ايبسيلون زيرو هي لا بيرميتيفيتي دي فيد. ونخدمو ليكواسيون دو ماكسويل فلوي يعني ديفيرجونس دو بي ايكال زيرو. aussi on va utiliser l'équation mathématique اللي هي الروتاسيونيل ديال الروتاسيون ديال n'importe quel vecteur A égale le gradient ديال divergence de A moins le Laplacien de A. بالنسبه اللي ما عارف شنو هو الروتاسيونيل، شنو هو الديفيرجونس، شنو هو الغراديون، شنو هو لو لابلاسيان، خلي لي في كومونتير ندير عليهم فيديو بوحدهم. ونخدموا بليكواسيون اللي هي سي هي لا فيتاس دو لا لوميير ولا لا سيلوريتي دو لا لوميير سي او كاري فوا ايبسيلون زيرو فوا ني زيرو ايكال 1. ني زيرو لا بيرميابيليتي دو فيد و سي او ايبسيلون زيرو لا بيرميتيفيتي دو فيد. بالنسبه لو شون او باش نديمونطريو ليكواسيون ديال لو شون او نخدموا ليكواسيون rotationnelle de E égale à moins d-rho B sur dt liée à l'équation de Maxwell-Faraday. هاد l'équation ندخلو rotationnel à gauche rotationnel à droite. عندنا الحق ندخلو حيت الروتاسيونيل جيست واحد لوبيراتور واحد ديريفي. داكوغ. من بعد خصنا الروتاسيونيل ديال الروتاسيون ديال E égale هنا شنو égale moins الروتاسيونيل ديال d-rho B sur dt راه هو هادشي هذا égale moins d de rho sur dt ديال الروتاسيون دو بي. هنا شنو درنا واحد البيرميتاسيون ديال اش ديال اللي عندنا الروتاسيون شنو هو نابلا فيكتوريال واحد الفيكتور هذا. دونك نابلا شنو هي ديريفي بارابور لي كوردوني ديسباس. هنا عندي ديريفي بارابور لي كوردوني يعني لو طون، ديريفي بارابور لو طون. عندي الحق نقلب يعني نقلب ديريفي بارابور لو طون مع ديريفي بارابور ليسباس. هادشي اللي درنا هنا. دابا عندنا ليكسبرسيون هذا. من بعد خصنا نكالكيليو هاد لو تيرم. هاد لو تيرم هذا يعني الروتاسيون ديال الروتاسيون دو او شنو كيساوي؟ نابليكيو لا فورميل ماتيماتيك يعني الروتاسيونيل ديال الروتاسيون ديال او ايكال غراديون ديفيرجونس دو او موان لو لابلاسيان دو او. وشنو كنعرفو؟ ديفيرجونس دو او ايكال رو سيغ ايبسيلون زيرو. بما اننا حنا في الفيد يعني ما عنديش لي شارج يعني لا دونسيتي فوليميك دو شارج ايكال زيرو. دونك هاد لو تيرم يمشي غيبقى لي هاد لو تيرم شنو كيساوي موان لو لابلاسيان دو او. دونك دابا كالكيلينا هاد لو تيرم اللي هو الروتاسيون ديال الروتاسيون دو او لقينا كيساوي موان لو لابلاسيان دو او. بقى لينا هاد لو تيرم هذا حتى هو نكالكيليو بوحدو. ديك الساعه نديرو ليغاليتي ديال لي دو تيرم يعني ديال هاد لو تيرم مع هاد لو تيرم اللي نكالكيليو. بالنسبه للروتاسيونيل دو بي شنو كيساوي؟ دابري ليكواسيون دو ماكسويل امبير روتاسيون دو بي ايكال ايبسيلون زيرو فوا ني زيرو ديريفي دو شون électrique E par rapport le temps. D'abord, il est dérivé là. Dérivé à gauche, dérivé à droite. عندنا الحق ندخلو الديريفي هنا وندخلو الديريفي هنا. شنو عطينا دي رو سير دي تي ديال الروتاسيون دو بي ايكال ني زيرو ايبسيلون زيرو اللي هي كونستون كتخرج من الديريفي. هنا عندي دي سير دي تي من الديريفي ولا عندي ديريفي سكون بارابور لو طون. ديريفي سكون بارابور لو طون ديال لو شون او. دابا شنو كالكيلينا؟ هاد دي سير دي تي روتاسيون دو بي هو هاد لو تيرم هذا. دونك كالكيلينا و ديجا كالكيلينا الروتاسيون دو روتاسيونيل اللي لقينا كيساوي موان لو لابلاسيان دو او. دابا عندنا الحق نديرو ليغاليتي. دونك هنا شنو لقينا في الاول؟ روتاسيون دو روتاسيونيل ايكال موان لو لابلاسيان دو او. وهاد لو تيرم هذا دي سير دي تي ديال روتاسيون دو بي كالكيلينا لقينا هو دا افيك لو سين موان عطينا موان ايبسيلون زيرو فوا ني زيرو ديريفي كاري دو شون او سير دي تي كاري. دونك اش نمشي لموان مع موان اش بقى لي هاد ليكواسيون هادي. وكنعرفوا بان ليكواسيون سي كاري فوا ايبسيلون زيرو فوا ني زيرو ايكال 1. هاد الغولاسيون ديما فيريفي دون لو فيد ولكن دون ان ميليو كيلكونك انا تكون عندي الفيتاس ديك الساعه ديال لوند الكترومagnétique في هذاك الميليو فوا ايبسيلون فوا ني، ولكن ايبسيلون ما تكونش ايبسيلون زيرو وني ما تكونش ني زيرو.
غتكون هي إبسيلون زيرو فوا إبسيلون غولاتيف، وني تكون هي ني زيرو فوا ني غولاتيف إيكالا أن. شنو غتعطينا هاد ليكواسيون؟ غتعطينا بأن إبسيلون زيرو فوا ني زيرو إيكالا أن سيغ سي كاري. نغومبلاسيو هنا، نلقاو هاد ليكواسيون هادي. دابا لقينا ليكواسيون، فينالمون كنلقاو ليكواسيون دو بروباغاسيون دو شون إلكتريك دون لو فيد اللي هي هادي. دابا غنشوفو بوغ لو شون بي. بوغ لو شون بي كيف ما درنا دابا خدمنا بليزيكواسيون دو ماكسويل، حتى دابا نخدمو بليزيكواسيون دو ماكسويل ونخدمو الغوطاسيون ديال الغوطاسيون ديال واحد الفيكتور. هنا شنو عندنا غوطاسيون دو بي ايكال إبسيلون زيرو فوا ني زيرو ديريفي دو شون إلكتريك أو سيغ دي تي. نخدمو بحال دابا شنو درنا غوطاسيونيل ا غوش غوطاسيونيل ا دغواج، نابليكيو الغوطاسيونيل ا غوش غوطاسيونيل ا دغواج. بما انني زيرو إبسيلون زيرو كونستون عندي الحق نقلبها، هنا ديريفي بارابور لو طون نبيرميتي ما ديريفي بارابور ليسباس، نلقى هاد ليكواسيون هادي. بالنسبه لهاد لو تيرم هذا اللي هو الغوطاسيونيل ديال بي ايكال غراديون ديفيرجونس دو بي موان لو لابلاسيان دو بي، وكنعرفوا بان الديفيرجونس دو بي ايكال زيرو دابري ليكواسيون دو ماكسويل فلو. ديفيرجونس دو بي ايكال زيرو لان عندي واحد فلي كونسيرفاتيف ديال لو شون مانيتيك، دونك ديفيرجونس دو بي ايكال زيرو. هاد لو تيرم غيمشي غيبقى الغوطاسيون دو بي ايكال موان لو لابلاسيان دو بي. دونك انا كالكيليت هاد لو تيرم غيبقى لي هاد لو تيرم هذا. كنعرفوا بان ليكواسيون دو ماكسويل فغاداي لي الغوطاسيون دو او ايكال موان ديرو بي سيغ دي تي. دابا شنو عندنا غوطاسيون ديال الغوطاسيون دو بي ايكال هاد لو تيرم هذا. دونك شنو كنشوف هنا؟ كنشوف دي سيغ دي تي ديال اش ديال الغوطاسيون دو او. دونك هذا نديريفيه بارابور لو طون هنا ونديريفيه هنا. شنو يولي عندي ديريفي بارابور لو طون ديال الغوطاسيون دو او ايكال موان ديريفي سيغ دي تي ديال ديريفي سيغ دي تي اللي هو دي رو كاري سيغ دي تي كاري ديال شون بي. كنعرفوا بان إبسيلون زيرو فوا ني زيرو فوا سي كاري ايكال ان. كتعطينا هاد ليكواسيون راه كنا ديمونطرينا عليها في الكيسيون اللي قبل كيف جبنا وصافي. يعني شكون عندي سي كاري فوا إبسيلون زيرو فوا ني زيرو ايكال ان، دونك إبسيلون زيرو فوا ني زيرو ايكال ان سيغ سي كاري. كنا لقينا بان الغوطاسيون ديال بي ايكال موان لو لابلاسيان دو بي. ها حنا كتبناها هي موان لو لابلاسيان دو بي. شنو كنا لقينا كيساوي إبسيلون زيرو فوا ني زيرو اللي هي ان سيغ سي كاري. حنا كتبناها ان سيغ سي كاري فاش في دي سيغ دي تي ديال الغوطاسيون دو او، و دي سيغ دي تي ديال الغوطاسيون دو او شنو كتساوي موان ديريفي كاري دو بي سيغ دي تي كاري. حنا غومبلاسينا افيك سي الموان، تمشي الموان مع الموان نلقاو هاد ليكواسيون هادي. Finalement, كنلقاو l'équation de propagation des champs magnétiques B dans le vide.